يسعد صباح الجميع أصدقائي وزملائي. بهذا اليوم الحزين بالجو، يعني شكل الجو بالسويد كثير حزين، وبالوعد إنه 25/9 هو وعد الانتهاء الهدنة وإنه السويدة تصير بخير. معلش، هو نحن كله تحاور وكله كلام على فكرة، يعني لا بياخذ ولا بيجيب هذا السجال بين بعضنا. معلش، اجتمعوا يا شباب، اجتمعوا وعطوا رأي موحد، رأي موحد خليه يقودنا، يقود سفينتنا لبر الأمان. معلش، أنا بنت المزرعة، أنا الشغلة اللي بدي أحكيها إنه وين الوعود؟ وين؟ هذا هو إجا الشتاء، قرب الشتاء، هذا أول يوم حزين بشتاء السويدة المحزن، ونحن نأجل ونحن نصبر ونحن تحت عبايتك يا شيخ، ونحن ونحن ونحن. معلش، عطونا شغلة تكون على أرض الواقع نحن نقدر نستفيد منها أو نفهم منها. معلش، هذا هو بكور وهذا هو البلعوس وهذا هو عبد الباقي، اللي ما خليته وما بقيته، وعم نحكي وعم نعمل وعم نسوي، هذا هون عم يساووا وعم يشتغلوا. معلش، السويدة ما فيهاش رغيف خبز، ما فيهاش بنزين، ما فيهاش مازوت. معلش، نحن وين يا جماعة؟ نحن وين؟ وين مدارسنا؟ وين المقاوي؟ تعالوا شوفوا الناس الجياع. معلش، يعني خلينا نتجمع ونحكي كلمة صح، خلينا نتجمع ايد وحدة. احلى مناكل الكف الثاني بالعربي الفصيح يعني. معلش، يعني لوين نحن رايحين؟ استقلال وغيره وغيره وغيره، هذه كليتها وعود، هذا كله حكي لا بياخذ ولا بيجيب. معلش لا تواخذوني، أني لأن نحن بيوتنا احترقت وأولادنا تشردت وأولادنا تقتلت. معلش لا تواخذوني، الواحد أحيان ما عادش عنده طاقة يتحمل، ونحن بس نسرد العبارات وما أشطرنا بالكتابة، نسرد العبارات ونجاوب بعضنا. ما خلص عاد، ما خلص بكفي يعني. خلونا نعرف حالنا نحن وين، وين القرار، وين دار قنوات من القرار؟ شو عم بصير؟ شو عم بصير؟ نحن وين؟ هذا اللي أنا بدي أعرفه، حدا يجاوبني إنه نحن وين. بس هذا الجواب اللي بدي إياه إذا سمحتوا. أنا بدي اليد الوحدة والجماعة الوحدة، وإنه نحن نعرف، تعرفوا يا شباب شو بدكم تعملوا. معلش يعني الناس نشف دمنا، نشف دمنا يا جماعة، بيوتنا محروقة وقلوبنا محروقة، وهذا إجا الشتاء ونحن بالمقاوي. ما خلص عاد له ولك بكفي.